جبل. سنونه صارت بيه، خفت منه. هذا سعره 15 ورقة. تعال اعذروني على التصوير شوية لأنه ما أسيطر، علاقي شايف. تقول مقلب. هاي ولد هم طيته. شلون ايد الطفل ناعمات هيك صغيرونه. 400 هاي 40. اوراق ليش هذا؟ هذا ب 100. هاي ب 250 بيها مجال. حط لك كرتون خطير. شمس عليهم. تبقى انحرج. لك عوفه. عوفه خرب ليسه. عوفه. طيب في شلون ارتاحن بالفي؟ الشمس حرقتهم حرق. 7 2 ان شاء الله على طاووس. شوف طاووس ياكل والله. حرك عيني. هذا مو طاووس هذا. هاي طاووس. ما يطلع. هذين يابا هذين هسه قرطة، حتى الخشب يقرطنا ياكلن. اخ يابا يمكن خاف يعني خلي واحد نقرا النقرة مالتها قوية. يلا هسه غير خلينا شمس. هذا حيوان يموت. هسه احسن في هذا يتأذى. لازم شمس، شمس تأذيه. هاي حبيبي حتى من ياخذها ما يخرمشني. هذا سعر الواحد 500. تعال هاك. هذا الزعلان. ليه زعلان حبيبي؟ لا هذا غيره، لا غيره هذا. خلنا نوكل هذا. ب 12 هاي ما تسوي. يعني ب 12؟ هاي زوج ب 12. هذا ابوي. ليش ابوي؟ هذا ب 10. 10. ب 15. هاي بثلاثة. هاي بثلاثة. رمان بطيخ ربيع رمان بطيخ ربيع رمان بطيخ ربيع ربيع. لا رمان. والله خاف منه هذا. طير القرن. يعقوب اذا تطلع ما كله. اخ اخ هسه طيب هسه. ها. هذا زعرور. خل ادور له كرتونه خطير. كيف اطلب منك؟ هاك. هم قاودة ليش؟ بعد مين يريد؟ انا. ولك انا الاثنين لك ناقص واحدة واحدة. 150. يعني خبله. هات دعات 10 بلفات ساعات. طيب. هذول ب 100 زوج امريكي هذا براما مو هذا يسمونه براما. شلون سعره؟ هذا 35. اسباني؟ اسباني هذا. أنا منتظر عراقي لأن قبل شوي عراقي حلو. ليش هذا ب10؟ 125 زوج 125. ليش هذا؟ هذا سعره 400,000. اغلب ببلاش عادي. علي قول يا الله. قول يا الله والله الله يسمعك ان شاء الله. هاي كلهن 150، ثلاثة براما امريكي. هذول 150. هاي امريكي مو؟ براما امريكي. اي براما امريكي. واحد لو ما تديش هذا تديش. واحد؟ هاي زوج الخمسة. على الفيس سجلني، صورني. صورك؟ ايوه هذا زوج الخمسة، دجاج عرب بلاش السوق. ليش الزوج؟ زوج الخمسة. خمسة زوج. عندك دجاجة وفراخة؟ هذا ذهب ذهب. عندك دجاجة وفراخة؟ وبعد ديش هذا. هذا دجاج العرب الديش سبعة. دجاج عربي؟ سبعة. هذا اللي راتب 40. من عربي؟ عرب. سوق الناس بخير من الله. عربي؟ عرب. ليش الواحد؟ هذا واحد 25.